سلام بنات، تكونوا لاباس عليكم. اليوم كما شفتوا في العنوان كما طلبتوا ليا في لا فيديو اللي كنت حطيت لكم، قلت لكم شنو لي برودوي اللي بغيت نجرب لكم في هاد المنتجات اللي شريت. و جوج ديال لي برودوي اللي تعاودوا هما الفون دو تان اي لا باليت، ديك لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن اللي في لي طون نود. دونك هادي شي 2 سيمين وانا كنجرب لكم الفون دو تان انفايبل لوريال ديال انفايبل 24 اور ديال لوريال باردون. باش ما نطولش عليكم، سي سيغ غنكون كتبتها في العنوان، سيتي اون كاتاستروف. هاد الحبوب اللي كتشوفوا هنا واللي كتشوفوا هنا هو السبب. اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نوريكم الغوندو ديالو اللي غادي تشوفوه دابا، ومن بعد نتلاقاو باش نقول لكم لي ديتاي على هاد لو فون دو تان. جيت بان فيزاج كومبليتمون ديفيرون باش نوريكم لابليكاسيون دو فون دو تان، او ميم طون نوريكم كاع لي زامبيرفيكسيون اللي دار ليا في وجهي. الوغ نبداو بهادو اللي باقيين. هما عندي هنايا وهنا، سورتو دار ليا هنايا، هادو راه بداو يمشيو وهنايا بداو يمشيو. اي بي كانوا في السيمانه الاولى اللي بديت نستعملو كانوا واحد اخرين هنا اللي مشاو وعاودوا ناضوا في بلاصتهم هادو كما كتشوفوا. دونك غادي نابليكي معكم الفون دو تان كومسا تشوفوا حتى لا كوفرونس ديالو كيفاش دايره. et ça sera un bon test vu que عندي هاد les imperfections. انا ديجا دايره لا كريم هيدراتونت ديالي ودايره اون باز دو تان. لا تانت اللي عندي انا هي 150 غاديون بيج. غادي ندير اون بومب، دو بومب في يدي، et puis عاد غادي نديرو بالبانسو. en plus فيه ريحه مجهده ديال الكول. غادي نابليكيه بالبانسو. pendant le test اللي درت السيمانه اللي فات j'ai essayé aussi de l'appliquer une éponge pour voir. صراحه je préfère بالبانسو parce que اصلا لا كوفونس ديالو ماشي تسلهيه، et puis الا زدتو ابليكيتو بالبانسو ما كيضرك حتى شي حاجه. هو صراحه لو روندو ديالو فاش يلاه كديروه il est pas mal. غادي نقرب من بعد الكاميرا باش تشوفوا مزيان الروندو ديالو كيفاش داير. مي كيما شفتوا لا كوفرونس موين ليجيرا موين جو تروف. ميم عندي هنا واحد الغوجور هنا ما درقهاش، لا كيبان لكم هنا عندي واحد الخط احمر ما درقوش ليا. بغي فريمون نعرف الراي ديالكم، الغوتو ديالكم عليه البنات اللي مجربينه. فوالا لو روندو ديالو على لابو هو كيبان راه دايرين فون دو تان، ماشي داك لو روندو ناتوريل صراحه. كيتقل الغران دو بو شويه كيبان. اي فوالا كو بون فوالا كيما شفتو لو روندو ديالو سي اكزاكتومون هو لو فون دو تان اللي دايره دابا. حيت جوني بروفيتي كنصور قلت غادي نصور لكم ان توتوريال ديال هاد المكياج اللي دايره انا دابا. وغادي تشوفوه في انستغرام. دونك البنات اللي مازال ما تابعونيش في انستغرام جو بارطاج افيكو بلان دو تروك وخصوصا لي توتو برينسيبالمون كنحط تما لي توتو. دونك اللي مازال ما متابعينيش غتلقاو الانستغرام ديالي في لا بار دانفو، نيزيتي با علي تشيكي. ودابا نهضروا على هذا الفون دو تان اللي صراحه سيتي اوريبل واخيب فون دو تان جربته في حياتي هو هذا. وتصدمت بزاف. علاش؟ لان كنت كنقول 70% عجبني، حيتاش كاع لي بيرسون اللي كنتابع في يوتيوب جربوه وكاملين شكروه. ساندريا شكراتو بزاف، إلزا ميكاب حتى هي شكراتو. ساندريا قالت ليميت هذا سي ان دوب ديال واحد لو فون دو تان ديور. دونك جو مي سوي دي بوركوا با تيستي. اي عمرني ما ناض ليا في حياتي جو بونس كامله من لاج لادوليسونس حتى دابا هاد الكم الهائل ديال الحبوب. هادشي اللي كتشوفوا اللي شفتو في لا ديمو اللي قبل
غير لي تراس اللي بقاو. هذه 2 سيمين وانا كنجرب وكيمشي كينوضوا ليا وكيعاودوا يمشيو كينوضوا ليا كيعاودوا يمشيو. اخر وحدين ناضوا ليا وسيتي اوريبل هما هادو. هادو راه شي سيمانه هما فيا ودابا بداو كيتجرحوا ليا وكيسيل ليا منهم الدم. عمري ما ناض لي الحبوب بحال هكا. حيتاش في الاول فاش بديت نجربو جو فولي الي جوسكو بو. قلت زعما بيتيتر سي با لا فون دو تان، حيت كاع لي برودوي اللي مولفه كندير باش نتاكد انه الفون دو تان ايفيكتيفمون سيتي لو فون دو تان دار ليا واحد البوسي ديال الحبوب اوريبل. وعمرني ما كان عندي هذا النوع ديال الحبوب اللي كيتجرحوا كيسيل منهم الدم حتى درت هذا الفون دو تان. اون بليس دو سا لو روندو ديالو صراحه ما قنعنيش بزاف. كما تشوفوا لا كوفرونس ديالو عاديه. سي فري كو كيعجبوني انا لي فون دو تان ا روندو ناتوريل، ولكن هذا اللي ما عجبنيش فيه سي كو اي سوكسيد سوبر فيت. كي تحول شويه اورانجي بوندون لا جورني باسكو جربته فاش كنت باقا خدامه. لان دابا هاد الفيديو كنصورو حنا اون بيريود دو كونفينمون، ما نقدروش نخرجوا. كنخدم من الدار باسكو جو بونس راكم عارفين على بديت كورونا، دونك كنخدم من الدار، دونك ما كنخرجش ما كنماكياش. جو مسمي ماكياج جوست بور لا فيديو. اي قلت لكم فاش كنت خدامه كنت كنديرو ما كنجي فين نوصل في البوس كنوصل لونتربريز كنمشي لي تواليت بور فيريفيي باسكو كنت كنجربو كيبان ليا ولا اورانجي. وسورتو هنا كانوا كيمشي بلايص وكيخلي بلايص خاويين، كيخلي البقع كيتجمع في شي بلايص. هنا كيدير ليا دي بلاك دو سيشخيس. فريمون حتى شي حاجه فيه ما زوينه. انا مور هذا الفيديو دابا غنمشي كنجري خصني نديماكيي لان خايفه لي يعاود ينوض لي حبوب واحد اخرين ومن بعد ما غاديش نستعملو ولا نخلي غير لي فيديو هكا توتوريال اللي غادي نديرو وغادي نعاود نديماكي ديك الساعه باسكو فريمون سيتي اوريبل. اخيب فون دو تان جربته في حياتي. البنات اللي مجربين هاد الفون دو تان قولوا لي واش نتوما، لان انا ا مومون تالمون هادشي اللي فيا سميتو شكيت فيه بيريمي. جو بونس با لان ديجا مجربه دي فون زعما ديجا مكوموندي دي برودوي من عند هاد لو سيت، مي عمري ما تحت في شي فون دو زعما شي حاجه ديفيكتوز. هنا ما مكتوبش واش كاين فيه شي دات، مي جو بونس با يكون اون فيت مي جو بونس با يكون بيريمي لان هادو حتى كيتحلو عاد كتبدا تحسب شحال د الوقت خصك باش تلوحو. دونك ما فهمتش. المهم قولوا لي نتوما واش انا تحت في شي برودوي شي واحد ما مزيانش بوتيتر ما نعرف. مي صراحه جو با بروندر لو ريسك ونعاود نشري واحد اخر زعما من بلاصه اخرى باش نعاود نجربو حيتاش خرج لي على وجهي. اون ساشون كو انايا عندي لابو حاليا نورمال سيش في شي بلايص، دونك حتى الحبوب ما بقاوش كينوضوا ليا وقليل. ميم في لا بيريود دو ميغ كينوضوا ليا قلال. هذا البنات هربوا البنات. شوفوا جيت نديماكيي، ما جيت فين نبدل حوايجي ونجي نديماكيي. ريغاردي ايسوكسيد هذا هو اللي اللي قلت لكم كيمشي بلايص وكيتحول له اللون ديالو. بارفو كيرجع اورانجي بارفو كيرجع قهوي. المهم جوست بور فو دير بور فو مونطري الكاتاستروف ديال الكاتاستروف. فوالا خليكم تكملوا لا فيديو. قولوا لي نتوما كنتو مجربينو شنو رايكم، واش عوالي نجربوها من عمر ما شفتوا هاد لي فيديو ونكون خلعتكم شويه بهاد الحبوب اللي ناضوا ليا. كنت في الاول صراحه باغا ندير لكم كراش تيست زعما نديرو الصباح وندوز بيه توت لا جورني ونرجع في الليل نقول لكم الراي ديالي، ولكن جو مسوي دي علاش لا نجربو سور بليزيور جور حيت غالبا لي فون دو خصك مع الاستعمال عاد كتكون عليهم الراي. اي جي بيان في صراحه لان كون جربتو بيتيتر كنت غنقول لكم وي كيخلي دي بلاك كيمشي بلايص كيرجع اورانجي، مي ما كنتش غادي نعرف انه كينوض كاع القتل الحبوب. بون انا صراحه ما نصحكمش به. و ابري انا كنعرف بلي كل واحد البشره ديالو يقدر يولمكم، يقدر يكون انا لابو ديالي ما تحسست من شي كومبوزون فيه، واخا انا نورمالمون لابو ديالي ماشي شي بو سونسيبل ولا اللي كينوض اللي دغيا ال رياجي. مي بون بوتيتر نكون المشكل في البشره ديالي. دونك هادي هي لا فيديو، نتمنى تكون فاتكم. والبنات اللي كيخافوا على لابو ديالكم بلاش، كاين تالمون بزاف لي فون دو تان، دونك بروني با لو ريسك. بوتيتر يجي معكم مي بوتيتر يوقع لكم بحال يوقع ليا، دونك ايفيتي.
là عندكم d'autres fonds de teint que vous voulez que je teste. واخا je suis pas trop motivée من مور ما هادشي اللي وقع ليا، خليو لي سمياتهم في لي كومونتير. غادي نجرب معكم لا باليت في une autre vidéo ان شاء الله. و بقاو كونيكتي باسكو فيو كو كندير تيلي ترافاي كنخدم من الدار، دونك j'ai un peu de temps pour filmer plus de vidéos. غنحط لكم plus de vidéos في هاد لا بيريود. نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه.